والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى بعضهم أولياء بعض. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. وقال عز وجل: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. بارك الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم احفظ القدس وأهلها أمنها وأمانها ليلها ونهارها رجالها ونساءها كبارها وأطفالها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لعن اليهود والنصارى الذين يقاتلون أولياءك والذين يقاتلون المسلمين في جميع أنحاء العالم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وخرب بنيانهم وخرب بيوتهم وأسقط عليهم سقفهم. اللهم اقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم حتى يروا العذاب الأليم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروني يذكركم واشكروني ولا تكفرون.